انتم بنات، هذه la salade du chef. كتجي البنات زوينه، كيجي فيها ال dessert، كيجي فيها هكايا اللحم، كتجي الخضره، كتجي كاع كلها، يعني salade fruits légumes في même temps، فهمتوا؟ المهم البنات، راه جبت وليداتي لهنايا لهاد ال resto هذا، ديما كنجي ليه، صراحة شي حاجة اللي غزاله واعره. المهم البنات، راه طفاو الاضواء، خلاو الاجواء ديال الرومانسيه. المهم البنات، انتم معايا.